قراءات بنهج جمع وقفي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل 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 ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول. قراءات بنهج جمع حرفي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك تر كيف فعل ربك كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل في تضليل وأرسل في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا أبابيل طيرا أبابيل طيرا أبابيل طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم.